هشام، هشام متردش علي. هشام يا برد عليا يا قلق. اوه يا عم ولا عايز برشام. ولا ريقي ناشف يا عم. لك نشف شارب ايه؟ عايز برشام عشان ريقي ناشف. ولا هو ده معلمين خالص. ايه اللي انت بتعمله ده يا ابني؟ انت مبسوط دلوقتي؟ انت مبسوط باللي انت بتعمله؟ بس صوت ده بقى يا عم في الراديو يا عم. راضي؟ وانت مبسوط؟ انتوا المفروض صحاب يعني، انتوا الاتنين تبقوا على قلب بعض، مش تردوا بعض كده. الكلام ده وجع للدماغ. وجع دماغك اه. يا ابني فوق يا ابني، فوق يا ابني، بكلمك فوق، فوق اللي كده ثانية. ده مضيع خالص. انت ايه اللي انت شاربه؟ مخدرات اكيد. شارب تمرين. خمر هندي. حرام عليك، ضيعتنا. هشام يا شيخ. وضيعت اهلك وضيعت كل الناس اللي حواليك. لو انت فاكر يا ابني ان انت كده كويس، عمرك ما تبقى كويس يا ابني والله، لا انت ولا هو. هشام في الراديو عشان السمع. انا بنزل راديو؟ صراحة بس ده مش عارف اعمل فيكم انتوا الاتنين، بس مش هسكت. صوت مش هسكت على اللي انتوا هتعملوه ده. صوت بقى. اللي انتوا بتعملوه ده هيضيع جيل كامل. ان انتوا تبقوا كده، تربوا ازاي وتخلفوا ازاي، يبقى في اي حاجه طالعه منكم كده ازاي؟ ماشي. واحد زمان كان بيتريق على الناس الغريبه ان هما بيشربوا وبيعملوا، وانتوا يلا ناخد الحاجه دي اروح ارميها، اروح اجيب لهم اي حاجه تفوقهم، وبعد كده اديهم محاضره بقى اللي هم ما شاء الله يعني كده. اصلا مش هيفوق دلوقتي. هشام ناخد الحاجه دي ونروح. هشام عايز برشام عشان ريقي ناشف. ريقي ناشف يا عم.